راس المال اخويا ما عنده علاقة ب l'expérience ديالك. ياك يلاه بادي كتعلم، خاصك راس المال، ماشي راس مال كبير. خاصك تخسر واحد 5000 درهم، غتضربها في الخاوي، غتعلم بها، اللي غتبدا تلقى ال winner الاول وتبدا غادي خدام. donc خصك فوق 10000 درهم. كنتي عندك شوية l'expérience، كيبان ليا ما بين 5000 حتى 8000 درهم كافيك كبدايه، حيت لا هي راه قل الا تقدر دير، الا عندك الزهر لقيتي ال produit الاول يخدم ليك. حيت كاين، انا على حسب ما شفت في ال coaching ومع الدراري ديال ال groupe، الدراري انواع. كاين اللي سبحان الله العظيم عنده الزهر، ال produit الاول ديالو كيخدم ليه. معايا واحد البنت، والله اقسم بالله، واحد البنت ما عمرها مسكينه خدمات l'e-commerce في حياتها، ال produit الاول ديالها خدم ليها، وصدقات خدمات به في ثلاثة ديال الدول، فهمتي؟ كاين اللي لا، كاين اللي كيتيستي الاول، الثاني، الثالث، الرابع، حتى كيخسر واحد 2000 3000 درهم عاد كيلقى product. كل واحد واشنو داكشي عنده، فيه دخل فيه شوية الزهر وبزاف الخدمة وشحال كتيستي، فهمتي؟ donc الا عندك expérience déjà، خدام في المغرب، خدمتي في المغرب، خدمتي في l'affiliate، ما غاديش تحتاج راس مال كبير كيبان لي، حيت صافي ال service une fois كيشوف كتبيع، كتدخل les leads وداك الشيء، stock الثاني غيشريه لك، هما automatiquement يشري stock الثاني، stock الثالث. الا تيستيتي شي مثلا شي دولة، هذاك ال produit تخدم ليك وبغيتي تيستيه في دولة اخرى خدم ليك، راه غيجيبوه ليك. تبيع، تدخل شويه، قول لهم عطوك، عاونوك شوية ديال ال ads، هما automatiquement راه شافو les factures ديالك كيتخلصوا، الكريدي ديالك كيتخلص، فلوس كدوز في الوقت وداك الشيء، راه كيعطوك فلوس ال ads وكيتعاونوا مع الدراري وكيتعاونوا. راه service زوين غيتعاون معاك. كاع les services دابا تقريبا وقيلا كيعاونوا، ما عرفتش انا بعد هاد ال service ما خدامين، كيتعاونوا مع الدراري مزيان في les stocks، في ال ads، كلشي، فهمتي؟